والله، اليوم جبت لكم فيديو افضل مودات راح تساعدك في ال PvP. طبعا جبت لكم مودات اسطورية وتعبت انا جبت لكم اياها، فقدر تعبي ب like واشتراك. يلا خلينا نبلش، let's go. ال mod الاول راح يخلي لك ماينكرافت تشبه الجافا. ال mod هذا راح يخلي ايدكم في ماينكرافت الجوال تكون طويلة نفس الجافا. شوفوا الفرق، ماينكرافت اليد الطويلة الجافا واليد القصيرة. ال mod الثاني يغير لك الوان الواجهة في ماينكرافت. الالوان هي الازرق واللون الاسود واللون الابيض وايضا اللون الاحمر. طريقة التركيب تروحون الى الاعدادات وتنزلون الى قبل resource pack وتروحون الى active وتدوسون على ال resource pack وعلى الاعدادات وتختارون اللون اللي يعجبك. ال mod الثالث هو mod ال aim، وافضل واحد فيهم لل PvP هو هذا ال aim. طريقة التركيب هو تنزلون سيشيف وتروحون على ال download وتختارون ال resource pack اللي تريدونه، تسوون عليه نسخ وتروحون الى ذاكرة الجهاز وتروحون الى Android data وتروحون الى ماينكرافت تدورون عليها، تدوسون على Mojang files وتدوسون على resource packs، تضغطون عليها هنا، تدوسون على الزائد، تدوسون على الملف هذا وتسووا حسنا، وتاخذ الملف اللي اخذته تسوي له نسخ وتروح على ال new folder اللي نزلته وتنزل الملف وتسوي له استخرج هنا، ومبروك عليك ال resource pack.